يابا مايكو تهديد، يضرب القحاب مع الشوادين، وينيك اخته لهاد اخو القحبر الشاش المعراوي بالتحديد. مختص بنات امهاتكم بفوري من حديد. يابا هذا المايك مرفوع من عند سقار امهاتكم الفرعون السوري لعيون القديس العراف الشامي. تعالوا لا تبالوا ثم الالف عير، انت اللي مسمي لحالك رشاش المعراوي. اليوم جاي اضرب بطيز امك النعال، انيك امك ورا الدار، انيك امك ادفع بطيز امك الامتار، انيك كس امك ولعن ابوك بالدمار، واعمل بطيز امك انهيار. والجراح انيش كس اختك واني ضلع المستشار، راح انيش كس اختك ولعن ابوك لابو حتى الزلزال، راح انيش كس اختك وادفع بطيز امك عيار اطول من الامتار. ولك بالوع ثم الالف عيار. ولك تعال اليوم انت كلك فرخ وكتكوت، ضارب بطيز امك عير اكبر من الحوت، نايش كس امك لاعن ابوك لابو ابو الجود، نايش كس امك على الحدود، مغتصب بنت اختك بجاه الرب المعبود، نايش كس اختك ولاعن ابوك لابو حتى المامون. ولك وير بطيز اختك حتى على الحدود، دافع بطيز اختك العامود. ولد بالوع ثم الالف عيار. ولك تعال اليوم راح انيش اختك على كل القوافي، راح انيش كس اختك وامشيها حافي، راح انيش كس اختك ولعن ابوك لابو المافي، راح انيش كس اختك ولعن ابوك لابو حتى الجافي، وعير بطيز امك زافي. ولك بالوع ثم الالف عير. ولك تعال اليوم انت كلك فرخ خاضع، عير بطيز اختك القحباويه واضع، عير بطيز امك الشرموطاويه متواضع، انيش كس امك ولعن ابوك لابو حتى الجباضع، عير بكس اختك القحباويه ظاضع. ولد بالوع ثم الالف عير. ولك تعال اليوم نايش كس اختك ساره، مغتصب كس اختك على العمارة، نايش كس اختك نيش الفارة، نايش كس اختك لاعن ابوك لابو الحماره، ولك انت اختك كلها قحبه وكراره. لك ساحب على طيز اختك سحب السيجارة، نايش كس اختك ولاعن ابوك لابو الحارة، وعيره بطيز اختك ولك ابن القحبه ولك اخو المستشارة. ولك تعال اليوم نايش كس اختك ومغتصبها بقلب الطيارة، كل ما انيش كس اختك تقول وعرب بالطيارة. ولد باله ثم الالف عيار. ولك تعال راح انيش كس اختك من دون كلام، راح اغتصب اختك عند الامام، راح انيش كس اختك وشغل على طيز اختك الالحان، راح انيش كس اختك واعزف على طيز اختك حتى الامعان، راح انيش كس اختك ولعن ابوك بالدمار. ولك عياره بطيز بنت امك تمام التمام. ولد القحبه يا ربي كس اختك صوت اختك زي يطلع العراب الشام، علي الحرام ارجع اغتصب كس اختك. ولد الزنيه يا ربي كس اختك.